أول قطعة عندي اسمها قطعة التعمية. عارف التعمية يعني إيه؟ التعمية يعني التشفير. واحد مثلا عامل رمز سري للتليفون، عامل نمط ما يقدرش حد يخترق الجهاز إلا المسموح له إنه يعمل كده. يبقى أنا بعمل مفتاح سري ليه؟ عشان ما حدش يقدر يدخل على الجهاز بتاعي إلا إذا أنا سمحت له. يبقى للمخول له عمل ذلك. خلي بالك في قطعة التعمية هنعرف شوية أفكار رئيسية تسهل لك الأمور لما تيجي تحل. أول الأمور دي لازم نعرف إيه هم الأركان أو الأشخاص اللي بتحدث معاهم عملية التعمية. 1 المرسل، 2 المستقبل، 3 محلل التعمية أو اللي بيكسر الشفرة، أو الطرف اللي في الوسط اللي بيعترض الشفرة ويبدأ يكسر الشفرة متعمدا أو يكسر الشفرة المعتمدة. أول حاجة المرسل إليه. لو أنت بعت لي رسالة سرية أنا مطمن لإيه؟ أنا مطمن إن المعلومات دي سرية ومحدش هيقدر يطلع عليها. عشان كده نفس الحكاية دي محلل التعمية بيكون مطمئن إلى دقة وأمان المعلومات. طب هو بيعمل كده ليه؟ لما بيكسر الشفرة بيخليها بعد كده تسير في الاتجاه الصحيح. طب ليه تسير في الاتجاه الصحيح؟ عشان يضلل مستقبل الرسالة اللي هو بيسموه المعمى إليه. المرسل إليه أو مستقبل الرسالة أو المعمى إليه بيضلل لما الرسالة وصلت له هي نفسها من غير أي تغيير. بس خلي بالك اللي كسر الشفرة أو محلل التعمية عرف الليلة كلها إيه. التعمية استعملوها زمان في الأغراض الحربية، وإحنا الوقت بنستعملها ليه؟ عشان ما بقاش فيه بريد ولا طرق يدوية. تضاؤل استخدام الطرق اليدوية خلاني أستعمل التعمية بكثرة في حياتنا. العنوان اللي معانا وأنسب عنوان للنص ده بيتكلم عن طرق التعمية والمساعي المضادة له. الطرق اللي بيحصل فيها تعمية والمساعي المضادة لهذه التعمية. الفقرة الأولى في النص اتكلمت عن التشفير أو الترميز أو علم الأسرار. لو جينا نشوف الفقرة الرابعة هنلاقيها علم التعمية أو علم التشفير تعريفه كذا وكذا. يبقى الاثنين نفس الحكاية. يبقى علاقة الفقرة الأولى بالرابعة أو الرابعة بالأولى الاثنين بيحملوا نفس المضمون. قال لي في أقسام للشفرات، في سري مفتاحه واضح، والتاني يبقى سري لكن مفتاحه سري، أو سري مفتاحه غامض.